السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل 4 وصفات بفيديو واحد، والمميز بهال4 وصفات إنه كلياتها بس ب4 مكونات. حنعمل فطاير التفاح مثل ما بنشتريهم جاهزين بالمطاعم، بس ب4 مكونات بطعم جدا لذيذ. الشكل لحاله هو بيبين وبيعطيها حقها. حنعمل بونبون كراميل المقرمش أو الهوني كومب توفي، بيجي مقرمش بطعم العسل والكراميل، وصفة كتير لذيذة ومميزة. بالإضافة للتانغو هولو على الطريقة الصينية بالفراولة، اللي هو الفراولة المغلف بطبقة كتير رقيقة من الكراميل. وآخر وصفة حنعملها هي رولات التوست بالنوتيلا ب4 مكونات بس. وصفة كتير مميزة، بس عبالكن شي حلو وكتير يكون سريع ويكون جدا جدا لذيذ. بيلزم لنا نصف كيلوغرام من التفاح، بيطلعوا 3 تفاحات، بدنا نقشرهم ونقطعهم لمكعبات كتير صغيرة بهيدا الشكل. على نار قوية منحط التفاح لمدة 5 دقايق حتى يصير بهيدا الشكل وياخد طراوة شوي. بهالمرحلة منضيف عليه 3 ملاعق كبار من السكر، منخفف النار شوي ومنحركن حتى يدوب السكر بالكامل. بدنا يعطينا لمعة على التفاح، منطفي النار ومنضيف ملعقة صغيرة من القرفة. ما تكتروا أكتر من ملعقة قرفة حتى ما يطلع طعم القرفة طاغي. بهالمقدار بيطلع في توازن بين المكونات وما بيكون في شي طاغي على شي. تركت حشوة التفاح تدفى شوي وهلأ صارت جاهزة نشتغل فيها. عندي هون الباف بيستري مربعات جاهزة بتكون. منشيل من الحشوة ومنحطها عليها بهيدا الشكل. ما منقلل كتير، يعني منخليها هيك تكون واضحة حتى بعدين بس تخلص عنا تكون فيها حشوة واضحة من جوا وننبسط فيها، ما تكون بس عجين. منسكرها على الأطراف بهيدا الشكل، وفينا نعمل كمان بالشوكة حتى تعطينا شكل أحلى. ومن فوق بنعمل بالسكينة 3 خطوط، هيك بيطلع شكلها مثل اللي بنشتريها جاهزة. منحطهم بصينية فرن غير لاصقة، منفوتن على الفرن الرف الوسط درجة حرارة 180، النار من الأسفل لمدة 20 دقيقة أو حتى ياخدوا لون ذهبي، وفينا نضوي عليهم شوي من فوق حتى ياخدوا لون ذهبي أكتر. وهيك شكلهم بعد ما يطلعوا من الفرن. شفتوا كيف ب4 مكونات بس عملنا هالفطائر السهلة، وعن جد طعمتها كتير كتير طيبة. وحنعملها تزيين خفيف من ضمن ال4 مكونات، يعني مش مكونات زيادة. حنعملها تزيين بالقرفة وبالسكر. بتخلطوا خليط قرفة وسكر وبتنزلوا فيه الفطائر هن وسخنين، فبيصير بيعلق عليهم السكر وبيعطينا هيدا الشكل الحلو، كمان بيركز الطعم أكتر. عملت جزء زينته بالسكر والقرفة وجزء من دون أي شي سادة خليناه. وهيك شكلهم بالتقديم كتير شكلهم حلو، عن جد طعمتهم كتير طيبة. طعمة القرفة والسكر والتفاح مع بعضهم بيعطونا مزيج رائع. اللي بحب هيدي الفطاير بالعادة جاهزة من برا كتير حينبسط يعملها بالبيت بهيدي الطريقة السهلة، وبس ب4 مكونات ما بتاخد معكم أبدا أي وقت بالتحضير. لنعمل الهاني كومب توفي أو الكراميل المقرمش، منحط ورقة زبدة بصينية ومنمسحها بالزيت ومنخليها على جنب. بطنجرة كبيرة مش مقلاية منحط كوب ونصف من السكر مع نصف كوب من العسل. منكبر الطنجرة لأنه الخليط بآخر مرحلة بيفور بيطلع شوي لفوق مستواه كرمال ما يطلع معنا برا ويعذبنا. منضيف على السكر والعسل ربع كوب من المي بحرارة الغرفة. ورابع مكون هو ملعقة كبيرة من بيكربونات الصوديوم، ما منضيفها هلأ منضيفها بعدين، بس أهم نقطة إنه بيكربونات الصوديوم مش بيكنج باودر. بيكنج باودر ما بينفع لهالوصفة. على نار قوية منحرك حتى يدوب السكر بالكامل. منضلنا عم نحرك بهالمرحلة. مجرد ما داب السكر وبلش بده يغلي المزيج، نرفع الملعقة ومنوقف تحريك ومنخفف النار شوي. نتركن على نار هادية لنار متوسطة تقريبا 10 دقايق ل15 دقيقة أو ممكن أكتر شوي، حتى يصير الغليان اللي عنا بهيدا الشكل. بدنا اياه يكون هيك، يعني بطل مثل المي من فوق، صار الغليان مكثف وبشكل أبطأ كمان، وصار اللون واضح عنا. بهالمرحلة مباشرة منضيف الملعقة الكبيرة من البيكنج صودا أو البيكربونات الصوديوم، وبدنا نخلط بشكل سريع. ما بدنا نكتر كتير كتير خلط حتى ما ننزع الشكل اللي بده يطلع من جوا. مجرد نحس انه امتزجت المكونات وامتزج البيكربونات الصوديوم مع الخليط، منوقف تحريك. شايفين كيف عم يعلى لفوق؟
مباشرة هلأ منصبه على ورقة الزبدة اللي مسحناها بالزيت. أهم مرحلة هون ممنوع أبداً الخلط أو التحريك، ولا حتى بالملعقة تشيلوا يلي باقي من الطنجرة، لأنه هون صار في فراغات من جوا، فراغات الهواء اللي بتعطينا الشكل الحلو. إذا طقرناها بالملعقة أو عملنا أي شي فيها حننزع كلياتها وحتطلع خافسة معنا ويضيع كل التعب اللي عملناه. بدنا نتركها مثل ما هي حتى تبرد بشكل كامل بحرارة الغرفة. أنا تركتها لمدة ساعتين حتى صارت صلبة منيح. برفعها بشيل عنا ورق الزبدة وبتصير جاهزة. وهيك بالشوبك أو بأي مطرقة أو بأي سكينة حادة منكسره حتى يطلع عنا قطع كبيرة بهيدا الشكل. شايفين من جوا شكلهم شو حلو ما شاء الله، كتير كتير حلوين ومميزين. طعمته دامجة بين العسل وبين الكراميل، بيكون مقرمش أول ما تاكلوه، بيضل جزء منه بيدوب شوي شوي بيتمكم مثل البونبون. وصفة عن جد كتير تستحق التجربة وكتير لذيذة. وهلأ حتى نحضر التنجهول الصيني بالفراولة بيلزملنا نصف كيلوغرام من الفراولة. منغسله، بعد ما يتغسل لازم يتنشف كتير منيح لأنه أي رطوبة على الفراز بتصير بتأثر علينا بغلاف الكراميل وبتنزعه. منحط أعواد خشبية جوا الفراس حتى نقدر نغمسه جوا الكراميل بشكل سهل، وحتى بيتاكل وبيتقدم بشكل أسهل. فيكن أعواد طويلة وفيكن أعواد صغيرة يلي متوفر عندكن واللي سهل بالشغل عليكن أكتر. لتحضير التغليفة بيلزملنا كوب ونصف من السكر. منضيف عليهم ربع ملعقة صغيرة حامض الليمون أو ملح الليمون حتى يمنع السكر من إنه يتسكر أو يتحجر. ومنضيف عليهم كمان نصف كوب من المي. أول شي بدها تكون النار قوية وبدنا نضلنا نحرك شوي حتى يدوب السكر عنا. وهلأ عم بعمل آخر تحريكة، بلش بده يغلي عنا الخليط، فمنحرك آخر تحريكة، منرفع الملعقة ومنتركن على نار هادية حتى ياخد عنا لون الكراميل. بياخد تقريبا بين 10 دقايق ل 15 دقيقة. بدنا نوصل لهيدا اللون نرفعه مباشرة حتى ما ينحرق عنا ويعطينا طعم لدعة. لنعرف انه صار بالقوام المطلوب منشيل شوي منه منحطهم بمي باردة، ولازم دغري دغري يجمدوا عنا وينمسكوا بالإيد بسهولة. وهلأ منغلف حبات الفراولة المجهزينها ومنشفينها جوا الكراميل بهيدا الشكل ومنرفعها، ومجرد ثواني بيبرد الكراميل على الفراولة وبتصير جاهزة للتقديم. هالطريقة للفراولة بتقدم دغري، يعني ما منخليها وقت وبعدين منقدمها، لازم دغري ناكلها لأنه الفراولة فيها رطوبة وبتأثر على الكراميل بعدين وبتخليه يرطب ويصير طري أكتر. لتحضير رولات التوست بالنوتيلا بيلزملنا 8 قطع من التوست. منشيل اطرافهم بهيدا الشكل، منجهزهم كلياتهم وبدنا نمدهم حتى يصيروا طرايا عنا وينلفوا بسهولة. منمدهم بالشوبك بهيدا الشكل حتى نلاحظ انها صارت كتير طرية ورقيقة عنا. بيلزملنا 4 ملاعق كبار نوتيلا، مندوبهم تدويبة خفيفة، مش كتير يكونوا دايبين بس يكونوا لينين بالمد حتى ما نتعذب نحن عم نمدهم على التوست ودغري ينمد معنا بسهولة. منلف قطع التوست بهيدا الشكل حتى يجهزوا عنا كلهم. وهلأ على مقلاية حامية مندوب شوية زبدة. أنا حاستعمل 4 ملاعق كبار بالوصفة بس مش حنضيفن دغري، منضيفن على النظر يمكن ما تحتاجوهم كلهم. منضيف أول شي شوي ومنحط رولات التوست ليتحمروا على أول وجه، هن لحالهم حيتشربوا الزبدة. فمنصير بعدين مجرد ما نحس إنهم تشربوها منضيف قطع صغيرة شوي شوي حتى نحس إنه كل الجهات أخدت الزبدة وخلتها تتحمر وتعطيها الطعم الطيبة. ننتبه ما تكون النار قوية بهالمرحلة لأنه بتكون المقلاية حميت منيح والزبدة بتنلدع عنا بسرعة. هن وسخنين بعد ما نطفي النار منغلفهم بالسكر بهيدا الشكل. السكر كتير بيعطيهم شكل حلو كمان قوام طيب بس تناكلهم، وما بيزيد الحلاوة كتير لأنه هي طبقة كتير رقيقة من السكر. قدموها هي وسخنة مباشرة واستمتعوا بقلص طعم عن جد كتير كتير لذيذة، ما كأنها رولات توست، كأنها هيك شي كرواسون شوكولا طالع من الفرن. كتير لذيذة وكتير طيبة. إن شاء الله يكونوا عجبوكم هالوصفات. قولوا لي أي أكتر وصفة حبيتوها وحابين تجربوها، وإذا جربتوها اعطوني رأيكم فيها كمان بالتعليقات. صحتين وهنا.